السلام عليكم أصدقائي، اليوم رح نعمل أكلة سريعة ب10 دقايق بس، بطاطا بالكزبرة والثوم. يلا نبلش. بدنا 3 معالق كبار زيت زيتون، نحطهم بالمقلاية، مقلاية بحال ما تلزق فيها، تكون أو شي يعني أو ما يلزق البطاطا فيها. بنحط خمس حبات ثوم مهروس، نهرسهم ونحمرهم شوي بالزيت زيتون. بعدين بنقطع 5 حبات بطاطا مربعات صغيرة، بنحطها فوق الثوم، بنحركهم مع بعض. بعدها بنحط البهارات اللي هي معلقة صغيرة فلفل أحمر ومعلقة فلفل أسود، رشة زنجبيل ومعلقة صغيرة ملح، معلقتين صغار كزبرة. بنقلبهم شوي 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 بحال ما تنكسر البطاطا أو تنهرس. ونوطي النار على آخر درجة وبنغطيها وبنتركها 10 دقايق، وبصحتين وألف هنا. يتاكل جنبها مخلل خيار ولبن وشي بجنن. يلا إذا جعتوا هلأ قوموا اعملوها فورا، ما بتاخد وقت معكم. عوافي.